ليش نحفان يا الدعاء؟ ليش وينك انت؟ ليش هيك نحفان كثير؟ شو صاير معك؟ الدنيا غدارة يا إيهاب. فضفضي فضفضي، علميني شمال هالدنيا. شا أقول لك شا خلي. اسلمي. قولي ولا تخلي. كتير كتير دفستني الدنيا. وفاء، كل ولد دفشك الدنيا، اجيب الدنيا لارضاك. سطرتني الدنيا. اسطرها واربعها لاجل عينك. هيهات هيهات. سلامتك من في عدوينك ولا فيك. تخيل رمضان هذا يحلى بوجودك. ما ما أحس بطعم اللايف. اللايف ما يحلى الا بحضورك. يعني كيف رمضان أحش في الناس، كيف أسبهم، كيف أتنمر عليهم، ما في موسيقى، كيف أسوي لايف؟ مسوي لايف، علميهم اشياء، وعلميهم كيفيه تطبخ العدس، وعلميهم توتوريال، وعلميهم كيف تسوي ورق العنب اللي لسه في الثلاجه من قبل 3 شهور. مش لازم تحشي في أمهم، الناس أنا اشياء. أمهم. ما هو انا بحاول اجيب لك محتوى، انه ما لا في حش ولا في اشي ولا موسيقى ولا. والله امم شو أطبخ لهم يعني، شو أعلمهم؟ ما هو إحنا دورنا في السوشيال ميديا إنه ندمر المستقبل مو نحليه. علميهم كيف تاكلين شو اسمه. علميهم كيف تاكلين كيف تطبخين الاندومي. ها، ما هي ما عندي غاز. شو ما عندك شمعه؟ شو ما عندك غاز ولا كيف؟ ها، ولا وين رايح قطعوا الغاز؟ جد قطعوا تحكي؟ عني. تخيل وحدة قاطعين عني الغاز، قاطعين عني اللايف، قاطعين عني كل شيء في الحياة. ويقولون في إشاعة إنه راح يقطع عني الأكسجين. عن جد هذا اللي ضايل. ليش اللي أي، قاطعين عنك؟ ليش قاطعين عنك الغاز؟ قالوا لي أنت يعني ما تنهدي، أنت ترى شغلتينا. ليل نهار شغاله في الغاز. قالوا لي اجدي أنت. طب كل اللي سويتيه اندومي، شو بتخسري في الغاز؟ لا، يخافون يعني. انت تعرفني يا ايهاب، انا انسانه اعرف اطبخ كل شيء. عارف الله رزقني في كل المواهب في الحياه، مو ذنبي يعني. انا رزق فيا كل شيء. الطباخه، رزق فيا الجمال، رزق فيا الصوت، رزق فيا الذوق، رزق فيا الصوت الشتوي الصيفي الخريفي الضبابي. فضفض يا دعاء، لا بارك الله بالكتمان، فضفض يا ابوي، فضفض. 7 ايام هذول بدون بث، تفضل يا ابوي. احكي احكي بس. بس معلش معلش، على ما اجيب شاحنه تعطينا الصوت الضبابي كيف؟ ايوه، روح. هلا يا. خلاص خلاص، روح، تعال تعال، روح اجيب شاحنه. تعالى وكشتكم يا بنات يا. رجعت لكم. فكرتوا انكم تخلصتوا مني، لكن لا، لا والف لا. انا رجعت سوف اذكم. ايوه فديتهم بناتك، فديتهم. حبيبي. وشو بدك تعملي بدون غاز؟ قالوا لي حطي في الميكروويف. ايش هذا؟ هو بدك تسحري اندومي صينيه انت؟ ايه. بدك ما تاكلي اكل زي العالم والناس؟ طلع حالك كيف نحفانه. بكفي نحف. حتى شعرك نحفان. حتى كشه وحالتك حاله، بكفي نحف خلاص. شو كشا؟ قالوا لي شعرك يشبه مريم فارس. شوف. هذا فارس والله بدون مريم. بس ولا بكفي نحف؟ متعوب عليه 5 ساعات وانا اعمل كيرلي كيرلي كيرلي. مين انت اللي سويتيه بيدك؟ ايوه.
ما تعيديها. شكرا لجهودك والله يعطيك العافيه، بس لا تعيديها. جد ما في تقدير ولا في اخلاق. والله. مبادئ. موجود. والله أنا نشفت مبادئ، نشفت أخلاق، الحمد لله. نشفت غاز، نشفت كل شيء. إيه؟ والله اخلاقنا اخلاقك يا دعاء، بس امر تدللي. الله عليك، الله عليك يا ايهاب، الله عليك يا مطنوخ. اي بس خلاص، لا تدللي كثير ها. الزمة عيب. يلا احكي لي اخبارك بسرعه. حتى الزمة هذه ما اقدر اقولها، تخيل. اي ما في صيام. تعالي شو الاغنيه الحلوه هذه اللي غنيتيها صحيح؟ انا اليوم الاغنيه ما طلعت معك. ايش ذا اشتهت قلبي كأنك القلب مخلوق وعي. معلش يشطب. وش التقدم هذا اللي انت فيه؟ وش ما شاء الله. وامتى حنسمع لك اغنيه لحالك؟ والله شو اقول لك يا ايهاب، يعني شوف انا انسانه تعرفني متواضعه. نعم. متواضعه. يعني اغنيتي هذه الجديده ناس حبوها كثير. حلو. تمام. فقلت تمام. اعيد اغنيها. تمام. ايوه، فقبل انا غنيتها بصوتي بالاسم الثاني اصيل. اوكي. فانا قلت هلا ايش رايي اني اغنيها باسمي الجديد دعاء. اوكي. وغنيتيها. ايوه. هذا ويش؟ هذا شو تشربي قبل لا نكمل؟ والله ما ادري. شيء طيب ينشر. وين سجلتيها؟ في دبي؟ شو اللي شربته؟ اسمع ارحب يا جبين يا جبار. يوم ما رحت شفتها جيت عليها متورطه في عصير رمان. عصير رمان ما انزل الله به من سلطان، وعامل لها حموضه وعامل لها مين غاصبك عليه؟ هذا شو اللي تشربيه؟ عشان خلاص طلبته قريشات يضيع كذا. طب مين قال لك تطلبي رمان؟ مين قال لك تطلبي رمان؟ عشان كل يوم اطلب رمان، هذاك اليوم يمكن مو فصل الرمان. هو بيشتري من الرمان نهائي. طب ايوه اسمعي، جاب لي حموضه. هو كله حموضه، حنشرب رمان. وين سجلت الاغنيه؟ وين شو سجلت الأغنية؟ رايك نقول كيف التقينا؟ شو اللي كيف التقينا؟ شو اسمعوا، نصير بعض. التقينا قالت لي انا في الطابق التاسع. ايوه. واكتشفت انه دعاء ما بتفرق بين ال6 وال9، بين ال6 وال9. ايوه صح. وامشي لين الطابق التاسع واقول لها يا دعاء يا بنيتي ما في 9، في 8. قالت لي صور لي، صورت، قالت اطلع اي درج. حتى بعثت له اغنيه عمار صور لي وجهك خلنا نشوفك في اي طابق موجود. طلعت الدرج، يوم اخر الدرج المكتوب ليديز اونلي، للنساء فقط، وانزل سبرنت بسرعه 1000. رجعت وين؟ على الثامن. لما رجعت على الثامن صرت ادور في الكراج على تبع الامن، قال الامن النادي في السادس مو في التاسع، التاسع ما في كراج مسكر. قلنا له يلا. رحنا عند مشيت مسافه يا ولد، مشيت والله اني مشيت. يوم جيت ولا في كذا وحده هالقد يدو، ترى ما هي طويله، والله انها بطولي، لا ترد عليها، والله انها بطولي، جوز صدقتي كطول. والله انها بطولي. اسمع، طلع علي من باب الكافي هيك تقول لي هيك. انا توقعت الاقي للامانه توقعت الاقي صبيه جهمه وطويله زي ما بنعرف، لقيت واحده هيك كتكوت صغيره ونفس الطول. فسلمت هيك وانه هيك يعني هي ثقيله، وقعدنا صرنا نسولف فيه وعصير هالرمان. ايوه حشينا فيكم كلكم. رحت جبت انا عصير بطيخ وكبيت. ايوه حشينا فيكم بنات ايهاب، وكمان بناتي حشينا فيكم انكم ملعون الجدف، ما تستحون على وجهكم، دائما تنتفون رموش بعض. بعدين لا ترد عليه، حكينا حكي عادي. انا اللي حكينا عليكم قبل ما احكي عن نياتي انا. وما ايوه بعدين فضفض لي، قال لي فضفض لي.